أين ضريحك يا بهيسة؟ أين ضريحك يا بهيسة؟ ألثم اليوم ترابا وأزيح بعد أجيال غبارا شوه لون الكتابة. أين ضريحك كي أبثه ما في قلبي من صبابة؟ إن ذكراك أعادتني إلى مجد أحلناه خرابة، إلى تاريخ أنثى أحسنت فن الإجابة، وأبت أن تسكب الطهرة وتسقي من دواليها شرابة، قبل أن تستلهم الله وتفدي بانتفاضتها شبابة. يا عوف صنع عروبتي، واحقن دماء فتيتي، وارفع لواء أمتي، ثم تعال خيمتي. أواه إن الحلم قد أضحى سرابا. صدقيني يا بهيسة، صدق الأنباء، إنا لبسنا عارنا ثم انتفخنا كبرياء، نبراسنا الزعامة والكذب والرياء، وفننا الشتائم والقتل والدماء، عقولنا مملوءة بالغش والغباء، أخدارنا مباحة والويل للنساء، أوطاننا مسبية بعنادنا، ونجومنا مطلية بسوادنا، حتى السماء عندنا ليست سماء. صدق الأنباء يا بنت الكبر، يا زهرة تفتحت على حجر، يا عنفوان أمة ضائعة دون أثر، والليل يحجب شمسها ويبدد نور القمر. يا من رفضت الحب جنسا أو ملذات بشر، نحن أفلسنا من الأبطال من عوف الرجال، وابتدأنا نسعف مثل البقر، البحر من أمامنا والغدر من ورائنا وليس من مفر. صدقيني يا بهيسة، صدقي قلب الجريح، أنت التي طورت مفهوم الصحيح، أنت التي أعطيتني حق الصريح، أنت التي صيرتني القصائد الثورية الأوزان، صيرتني العزيمة والصوت والوجدان، أنت التي علمتني كيف يكون الأقوياء، أفهمتني أن الرجولة من تصاوير النساء، وأنني كي أرسم الخريطة لا بد من ألوان، وكي أصير الأرض والمدائن لا بد من إنسان. كرما لعينيك اللتين أعطتا وهج الأنوثة، كرما لورد الشفتين واحمراره يا بهيثة، سوف أناضل حتى أقطع كل أذناب الخباثة، سوف أناضل حتى أهدم كل قصر سرقوا مني أثاثة. آه يا أختاه لو تدرين كم داء وداء، ينخر الأجساد يمتص الدماء، داؤنا أن الجميع أغبياء، يحسبون المجد يأتي بالوراثة. صدقيني أصعب الأمراض في الشرق الوراثة، فالمضارب تضرب عبر الوراثة، والقبائل تؤخذ عبر الوراثة، والزعامة تنقل عبر الوراثة للبنين الأرضياء والرعاع الجوبناء وفدادين الحراثة. صدقيني يا بهيسة، أصبح العكم فضيلة، والتخنث من ملامحنا الجميلة، فسق الله زمانا سيطرت فيه القبيلة، كنا الرجولة إن محوا اسم الرجولة، كنا الأنوثة تنجب جيل البطولة، كيف تأتينا إلينا مرتين وتعيدين الوفاق مرتين، وبطون العربيات عليلة والرجولة من نوادرنا القليلة. شرب البعيني، سيدني، أستراليا.